البارمان اسيدي، مرحبا بالمرشح ديالنا. شنو حب الخاطر؟ شنو باغي تشرب؟ اينا كوكتيل نصايب لك؟ ياك ما نصايب لك شي حاجة قاصحه؟ جيب لي شي ويسكي يا البارمان، شي ويسكي. شكون هي هذيك؟ جيب لي مع شي قطعه هي هذيك. انا الليلة باغي نشط، باغي نزا. كب لي، انا راه باغي ننسى، باغي ننسى انا. كب ليا، كب ليا، باغي ننسى. اسيدي، عاود ليا وخوي عليا قلبك، مرحبا. عملية السالي تهلا فيا، راك عارف كيف العاده. واش ما عارفش المشكلة اللي عندي؟ انا راه من نهار نجحت في الانتخابات، من ذاك النهار المنحوس وانا يا اللور اللور. تعرفتي شحال ديال الفلوس خسرت؟ تعرفتي شحال ديال الميزانيات خسرت؟ واللي بقى فيا الحال وما خسرتهمش على البلاد. انا اقول لي حاجة وحده، دوك الفلوس ديال الميزانية على ما كتخسرهم؟ على ما؟ زوين عندك هادي، هادي النقطة وتحسب إليك. على من خسرتهم؟ أنا عاود لك بحال الخريفة، لا لا، غنعاود لك بصح. دابا انا من نهار نجحت في الانتخابات ما قلتيش لي مبروك، ولكن هانية، مقبولة منك. داك النهار الشهيد اللي نجحت فيه انا في الانتخابات، المدام عندي جمعت كاع العائلة وما يجيو عندي للدار، عرفتي؟ ولا عندي الموسم، وليت كنخسر عليهم فلوس الميزانيات كتر ما كنخسرهم على الشانطي ولا الملاعب ولا داك الشيء وعلى الضوء وعلى النظافة ولا المهم هذاك الشيء كامل اللي كنخسرو على النساب والعائلة ديال نسابي. وتصور الفطور بفطورو والغدا بغداه والعشاء بعشاه. والمشكلة الكبيرة كاين واحد الفوج ديال العائلة ديالهم كينوضوا تال الليل وياكلوا. ما فهمتش انا، كناكل فلوس الشعب وما تياكلوا فيا. خويا البارمان، دابا انا اللي دارني هو اش غنقول للناس في انتخابات راه قربات؟ اش غنقول للناس؟ شنو غنقول ليهم باش يتيقوني؟ ساهله، كذب عليهم، راه ما جاتش. راه كذبت عليهم العام اللي نجحت فيه، وكذبت عليهم ذاك العام، وكذبت عليهم ذاك العام اللي قبل منه. المهم راه ديما فاش كنجح تنكذب عليهم، نعاود نكذب عليهم دابا وزعما يتيقوني. ويلي لما يتيقوكش، حنا الفقراء راه اللي جا كذب علينا وبدا يبكي علينا وكنتيقوه ومشيو معاه بعيد كاع. فين جاية؟ انت راه واحد الخطر، شي انت غتشرب واحد القرعة على حسابي. اسيدي الله يخلف عليك، الله يكثر من خيرك. المهم خلص، انا غندوز ناخذ فلوس. ماشي انت فرحتيني ولا غايتي قوية. وكلكم اليوم غتشربوا على حسابي، وشربوا على حسابي، شربوا على حساب الميزانية وعلى حساب الاوعاد الكاذبة. شي اول مرة غنحقق واحد الوعد غنوفى به في الحياة ديالي، هو هاد الوعد اللي وعدتكم كاملين غتشربوه الليلة. شوفوا، شربوا الشراب، ما تطلبوش ليا الفلوس، الفلوس ما تطلبوهاش ليا. نيري البارمان، شحال في الساعة دابا؟ دابا 3. نيري تعطلت، ياك ما باغي تمشي؟ ولا وتعطلت فاش جيت، حتى انا جاتني غريبة وما عرفتش تمشي في هذا الوقت. وقب قب كل شيء على حساب الميزانية.